قال لك شي واحد كتبو قال هو بلع رسالة لانه كان حقه وما علاش عليه. الله يودي كان غنقول لك انا قلت لك بالحق، ولا قريتي الرسالة بمعنى علاش نديروا شي حاجة اللي تربطنا وتكتفنا ما نكونوش المغاربة. الراتب ديال الكريس اللي هو خطر عادي وعادي جدا ما خصوش يكون داخل في اسرار الدولة، ولكن تركب عليه باشكال اخرى. انا في الحقيقة باش نعرفوا هذه القضية فاش جيت شفت العقد لقيت راسي محرج، ديري فيه واحد une clause de confidentialité، واحد العقد واحد البند سري كيمنع الطرفين يقولوها. اي حاجة غادي تجي تقول لهم هكا، ما نقول لكم يعني لقيت راسي مكتف. وحتى في البرلمان وداك الشيء شفت الاخوان، يعني الاخوان كانوا كيطرحوا السؤال وقلت لهم الحق ما تحرجونيش، الاسئلة هذه كتطرح وقتها فاش كانوا الاطراف المعنيين اللي وقعوها، وديك الساعة ما غاديش يكون مبرر. ولكن باش تجيو انايا تكتفوني بوند هنا وتقولوا لي قول للمغاربة، اسمح لي انا ماشي غادي راه كنخدم المؤسسات. الخطا كاين، ولكن الخطا راه كاين في العقد اللي، ولكن انا كنوعد المغاربة بان الشفافية اساس اي تعامل مستقبلي. انا حلفت واشهد الله ما نخبي عليكم حتى شي حاجة من هنا لقدام. هذاك الشيء اللي سنينا ولا اللي عقدنا نتذكروا عليه ونشوفوه. نعطيكم مثلا la club هاد la coupe du monde ديال les clubs champions، كاس العالم ديال فيها نقاش اليوم، فيها نقاش واش هي مكلفة للمغرب، واش غادي نقدروا نديروا في عز الازمة، واش ما غاديش نحلوا بها المشاكل، واش الى اخره. قلت شوف، اولا هنا تقولوا شي في الموضوع ولا واش كيهمكم هذا الموضوع؟ اي حاجة نستافدوا منها مزيانه، اي حاجة نستافدوا منها مزيانه. هذه المسالة ديال البطالة، كاس العالم ديال البطالة، عندنا جوج ديال الدورات اللي سوا 2013 و 2014. طيب، عندنا كل دوره المغرب خصو يعطي 40 مليون ديال الدولار، بمعنى في الدورة جوج 80 مليون ديال الدولار. فهمنا؟ طبعا الحكومة السابقة تعهدت انها عطت ضمانات بان غادي تعطي هذا المبلغ. اليوم كاين نقاش واش غادي نمشيو في هادشي او ما غاديش نمشيو. الا شفتوا البرنامج كان عندي في MDI TV طرح عليا السؤال وحاولت نعطي علاش هاد، لان حتى الاخوان الصحافة الله يسامحهم كيكتبوا الموضوع ولكن ما كيدخلوش التفاصيل. لو كان اجي نعطيكم التفاصيل ونخيروا المغاربة، هذه مقاربة تشاركيه، ونخيروا المغاربة اشنو بغاو، واش نمشيو بها.